ما كانش ال comportement. احنا كنا نديرو كتاب في بعض الاحيان نصيفوه كتاب واحد يدور على القسم كامل. في بعض الاحيان ما كانش الحظ حتى باش يكون القسم عنده يدير البحث تاعو. اليوم من فوائد هذا الرقمنه والعصرنه والشبكة الاتصال كنوصفوها ايجابيين. كاين عندكم هذيك المكتبة الرقميه، في اي وقت تحبي ديري بحث، تحبي تشوفي كتاب، تلقايه في اطار على هذا الكمبيوتر. ديري روبوت ايجابيه وديري اليوم الحمد لله راكي ديري بحث اللي هو الرقم حول عين. شتي المزايا تاع نشوف الجانب الايجابي.